السلام عليكم البنات، اهلا وسهلا بكم. اليوم جيتكم فيديو جديد بعد غيبة مطولة. صراحة الظروف كانت خارجة عن ارادتي. نتمنى زعما بانني مره اخرى ما نتعطلش عليكم، ما تكونش ظروف خايبه. نتمنى الخير للجميع ونتمنى الخير ليا ولعائلتي وجميع جميع احبابي، ونتمنىكم حتى نتوما تكونوا بخير، احوالكم مزيانه، اموركم على ما يرام. وان شاء الله في الايام القادمه نجيكم بفيديوهات جداد بافكار اللي تعجبكم و يعني تحاولوا تجربوها حتى نتوما وتكونوا استفدتوا منها. دونك اليوم غادي كما في العنوان وكما شفتوا غادي نديروا الطباعه على الثوب، اللي هو زعما الطريقه ديالو سهله بزاف وما كتاخذش الوقت، يعني بسرعه كتلقاي نتيجه زوينه، نتيجه مرضيه. المهم انا الصراحه عجبتني الفكره وكانت نتيجه اللي فرحت بها، وحتى باشياء اللي بسيطه وموجوده، يعني ما غاديش نخسروا عليها بزاف. دونك الفيديو ديال اليوم غادي تكون طباعه على الثوب. كما كتشوفوا هاد المخيطه راه هي النتيجه اللي غادي تتبعوا معايا. ما تنساوش تتبعوا الفيديو، الا عجبكم ديروا لايك، الا ما عجبكمش ديزلايك، وبارطاجيو الفيديو باش ناس اخرين يستافدوا من هاد الفكره. ومرحبا بكم في قناتي وقناتكم، اللي مازال ما اشتركش يشترك. دونك تبعوني حتى لاخر الفيديو. السلام عليكم. مهم البنات، بالنسبه لهاد الفيديو ديال اليوم راه كما غتشوفوا من العنوان غنوريكم طريقه الطباعه على الثوب. غنحتاجوا اشياء بسيطه كما عودتكم. مهم انا غنطبع ان شاء الله على هاد التيشيرت هذا ديال بنتي، غنطبع عليها هنا واحد الرسمه، وغادي نطبع ايضا على هاد الثوب ديال المخده هذا. ديال المبرة، مهم اي نوع ديال الثوب ممكن نطبعوا عليه، وعلى حساب نتوما شنو بغيتوا، سواء على الملابس، على ديكورات بحال هكا ديال الثوب او على المخد. المهم شنو غادي خصني، عندي هنا الثوب اللي غادي نطبع عليه تيشيرت ومخده. عندي هنا الرسومات اللي بحثت عليها في جوجل ومشيت امبريميتها في مكتبه. هما الرسومات اللي غادي نحتاج. غنحتاج ايضا هاد الورق هذا ديال الطبخ، بابي كويسون. وغادي نحتاج فيلم اليمونتير، المهم موجودين في اي بيت. عندي بالاضافه لهادو غادي نحتاج مكوات مصلوح، هو باش غادي نلصق هذيك الطبعه او الرسمه على الثوب ديالي. اذا نبقاو معايا ان شاء الله باش تعرفوا الطريقه وتجربوها حتى نتوما. علاش لا؟ ممكن ايضا تطبعوا حتى واحد لا فوتو ديال الشخص اللي بغيتو، مثلا بغيتو تقدموها كهديه، ممكن تطبعوا الوجه ديال الشخص في واحد التيشيرت، غتجي هديه رائعه. علاش لا؟
مهم تتابعوني وغنوريكم الطريقه، راه بسيطه بزاف. المهم البنات، راه خديت هاد الرسومات وقطعتهم على حسب الشكل اللي بغيت نلصق. بالنسبه لهاد الرسمه ما قطعتهاش غير بوحدها، فخليت حتى لاغيغ بلون ديالها. يعني عجبتني هنا كاين الطبيعه كاين السما، قلت نخليها هكذا مربعه بلا ما نمرر غير على لا فوتو بوحدها ديال لا غين دي نيج. وهنايا راه قطعت هاد البوكي. هنا راه باقا ما لصقتهمش، باقي ما درتش الطريقه اللي غادي نوريكم. المهم غير حطيتهم كيفاش غادي يجيو في المخده. وهنا على التيشيرت صافي قطعتهم بالمقص ومررت على الشكل فقط اللي بغيت. وهانتوما معايا عاود حتى تشوفوا الفيديو النهايه ديالو، شوفوا النتيجه ان شاء الله. دونك البنات، بالنسبه لهاد الرسمه هي اللي غادي نبدا بها، نطبعها هي الاولى على التيشيرت. كناخذ هاد الفيلم اليمونتير، ناخذ منه واحد القطعه هكذا، نفرشها لا فوتو ديالي. وغادي ناخذ قطعه اخرى ديال هاد الفيلم اليمونتير، غنديرها من فوق هاد الصوره اللي غادي نطبع. يعني كنغلفها بالبلاستيك. ممكن تستعملوا شي نوع اخر من البلاستيك ماشي مشكل، المهم تكون نوعيه جيده. دابا غطيت هاد لا فوتو هكذا بالفيلم اليمونتير. كناخذها دابا وكنمرر البلاستيك غير على الصوره فقط، كنحيد هاد الزوائد. كناخذ هاد بابي كويسون، غنوضع عليه الصوره اللي بغيت غادي نوضع البابي كويسون. بابي كويسون غيكون بعدا تحت الثوب، يكون داخل هنايا تحت الثوب اللي غادي نبغي نلصق كما كتلاحظوا معايا. وبابي كويسون هكا بالفوق صافي. وغنستخدم المكوات. نبرونشيها في الضو باش تسخن. وغادي نبقى نمرر بهذه الطريقه على الصوره. غادي نمرر بهذه الطريقه حتى نحس بان البلاستيك غادي يسخن مزيان وغادي يلتصق ليا بالثوب اللي بغيت نطبع عليه. بنفس الطريقه غادي نطبع هذه الرسمه هذه باقه الورود على هذه المخده. بون غادي ناخذ الرسمه غادي نغلفها بالبلاستيك. ممكن البنات تستخدموا البلاستيك اللي كنديروه في المجمد. انا غنغلف دابا هاد الرسمه اللي عندي.
ونقطع الجوانب ديال البلاستيك، نخليه فقط على الرسمه ديالي. المهم غنقطع هاد الزوائد ديال البلاستيك. من بعد ما قطعت البلاستيك الزائد خليت فقط على الرسمه، غناخد المخده اللي بغيت نطبع عليها. غادي نفرش ما بين الثوب والثوب، غادي نفرش هاد البابي كويسون، غيكون هنا كحاجز. عاد فاش غادي نوضع الرسمه ديالي هنا بالشكل اللي بغيتها، وغنوضع فوقها بابي كويسون يعني. دونك غيكون هذا الفوق وغيكون هذا تحت الثوب اللي غادي نطبع عليه بهذه الطريقه. وغادي ناخد المكوات ديالي وغادي نستخدمها هنايا. بعد ما سخنات مزيان غادي نمررها بهذه الطريقه. غادي نبقى نخدم بالمصلوح حتى نحس بان الطبعه اولا هاد الرسمه راه لصقات مزيان على الثوب. المهم من بعد ما نسالي من المكوات ما غاديش نحاول نحرك الرسمه اولا نحاول نزولها اولا نحرك الثوب. غادي نخليها حتى تبرد مزيان، لان هنا بهذه الطريقه راه البلاستيك داب ولصق في الثوب. دونك كنخليها حتى تبرد مزيان. من بعد هذا فاش ناخذ الثوب ونشوف النتيجه. دونك كنستمر هكذا حتى تلصق مزيان وما نحركهاش حتى تبرد. كيف ما قلت لكم هذه راه ملاحظه مهمه باش النتيجه تكون مزيانه. البنات ملي ساليت من المصلوح صلحتها مزيان ومخليتها غير شويه تبرد وصافي راه باقا تقريبا سخونه. هذه هي النتيجه. هنا بعض البلايص راه ما حددتهمش مزيان بالبلاستيك، راه كيف ما كتشوفوا معايا هنايا راه ظاهر البلاستيك واحد الزوائد هنا بقاو وزعما ما بانوش معيقين. انا عجبتني بهذه الطريقه كما كتشوفوا هي لصقات مزيان. وانا درت هذا اللون على حساب الطلامط ديال الصالون باش تجي المخده اسورتي معاهم. بون النتيجه انا عجبتني، كانت مرضيه بالنسبه ليا. بالنسبه للتيشيرت كان بانوا فيه بعض البقع سوداء حيت كثرت عليه العافيه بالمصلوح بحاله تحرق من واحد الجهه. دونك انا نشوف نصبنوا واش هذوك البلايص غادي يزولوا ولا لا. بون هذه هي النتيجه. نتمنى تعجبكم وما تنساوش كيف ديما ما تنساوش اعجاب الى عجبكم الفيديو و ديزلايك الى ما عجبكمش والتعليق ديالكم باش تقولوا لي رايكم. واللي مازال ما اشتركش في القناه طبعا كيفرحني انكم تشتركوا معايا في قناتي وقناتكم افكار بشرى. بون هذه هي النتيجه كما كتشوفوا راه لاصقه مزيان. و باي باي لكم. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم وبفكره جديده ان شاء الله.